جماعة السيد المصلح، جماعة سائرون. طبعا ممتدة من ناحية الرشيد إلى الدورة، ومكلفة كذا مليون. جماعة محاربة الفساد والمفسدين، ما أعرف زين وين الفساد والمفسدين، ومنو اللي راح يحارب الفساد والمفسدين إذا الجماعة القطعة مالتهم ممتدة أكثر من 5 كيلو متر، والمتر الواحد ب5 دولار. زين هاي منين طلعت؟ مثلا من أموال مها الدوري، لو من أموال حاكم الزاملي صرفهن من المستشفى مالته الخاص، مستشفى التاج، منين مثلا؟ زين انباعن الجكسارات، معقولة يعني ال55 جكسارة انباعن وسووا بهن دعاية انتخابية؟ احنا جاي نمشي مستمرة القطعة، بها مجال تتحملوني، تشوفون ايش قد المسافة، الوقت راح يطول عليكم اكثر شوية. زين هاي كل الناس من مسوية قطع اعتيادية، متر في متر، متر في مترين، 2 في 2، 3 في 3. زين ليش يعني بس جماعة السيد المصلح سائرون 56 نصب احتيال، العفو، سائرون 156 ومستمرة من الرشيد إلى الدورة. زين هذه قطعة واحدة، باقي العراق شلون؟ الفقير وين يروح إذا القطعة مالتهم بهالقد؟ خلي يباعون العراقيين، خلي يشوفون السيد المصلح. زين ويجيك واحد وقال لك يابا ليش تحكي على السيد القايد؟ مو السيد القايد بشيباته هو دمر العالم. هسه لو يقعد ويسكت ويبطل ما يقول انا احارب المفسدين. تفضل غاتي، تفضل شوفوا، خلي تشوف العالم. السيارة عم جاي تمشي 80 كيلو متر بالساعة.